قال وقت اللي جاوا يقسموا ويفرقوا في الأعمار. تو حكاية هذه خيال في خيال، باش يفلكوا. قال لك يفرقوا في الأعمار، بنادم قداش يلزموا يعيش، والهايشة الفلانية قداش، والهايشة الفلانية قداش، وكل من يمشي على الأرض ومن يدبي ومن يطير، اللي يتولد ويعيش قداش من عام ومنها يموت. قالوا يا نعملوا عمر واحد لجميع المخلوقات، كما نقولوا كل بنادم يعيش 30 سنة ويموت، وكل هايشة زادة تعيش 30 سنة وتموت. وبما أنها النازلة قلنا خيال في خيال، وقع هذا في جلسة عامة وجميع المخلوقات.